خصوصا اذا الشخص نفسه يعني اللي قاعدين يتكلمون عنه ما رد، صدقيني ما راح يصير شيء دائما. تحقري. انا احقر.